مع حلول الخريف وحلول موسم الشتاء يصاب العديد من الأشخاص بالكثير من الأمراض المصاحبة لمثل هذه المواسم، مثل نزلات البرد والإنفلونزا والسعال والتهابات الحلق والزكام وغير ذلك من هذه المشكلات. لذلك سأقدم لكم في هذه الحلقة 10 من الطرق الفريدة والفعالة جدا في محاربة تلك الأمراض من خلال تعزيز مناعتك ودفاعاتك الداخلية. كما سأقول لك ما هي طرق استخدامها أيضا، وذلك بالشكل الصحيح الذي يجعلك تستفيد إلى أقصى حد من خصائصها العلاجية. انتظروني بعد فاصل قصير. حياكم الله، أنا حبيب العزي، كاتب وباحث في التشافي الذاتي والطبيعي بالغذاء. إذا كنت تشاهدنا لأول مرة فياريت لو تشترك معنا بالقناة وتدعمنا بلايك وبتعليق صغير ليصل هذا المحتوى لغيرك، وبالتالي تساعدنا على الاستمرار في تقديمه بشكل دائم. بسبب التغيرات المناخية التي تحدث مع أواخر الخريف وبداية موسم الشتاء، تكون أجسامنا غالبا في حالة ضعف في المناعة بسبب تلك التغيرات، وبالتالي قد تهاجمنا الكثير من الأوبئة والفيروسات إذا لم ننتبه ونأخذ احتياطاتنا اللازمة، خصوصا أولئك الأشخاص الذين يعانون أصلا من ضعف في جهاز المناعة ومن الحساسية الشديدة أيضا تجاه تلك التغيرات المناخية. ورغم أنه لا يوجد علاج محدد لعلاج تلك الأمراض المصاحبة للبرد، لكن الخبر السار هو أن هناك الكثير من الأدوية والطرق المنزلية البسيطة التي يمكنها أن تفعل الكثير لمساعدتك في التخلص من كل تلك الأعراض. وقبل أن نبدأ بطرق العلاج، من المهم أن نعرف أيضا ما هي نزلات البرد وكيف تحدث. نزلات البرد هي ببساطة شديدة عبارة عن عدوى فيروسية غالبا ما تصيب الجهاز التنفسي العلوي مثل الأنف والحلق والصدر، وهناك أنواع مختلفة من الفيروسات التي يمكن أن تسبب نزلات البرد، ويعد فيروس الإنفلونزا هو أشهرها. وقد تبدأ بعض العلامات بالظهور بعد يوم إلى 3 أيام على الأقل من تعرضك لذاك الفيروس المسبب لهذه الأعراض. بالنسبة للأسباب، فهناك بعض الأسباب الشائعة التي قد تؤدي إلى إصابتك بوعكة صحية نتيجة لتلك التغيرات المناخية والبيئية، منها على سبيل المثال قلة النوم والإجهاد الزائد خصوصا في العمل، الشعور بالتعب والإرهاق، سوء أو قلة التغذية، الإجهاد العاطفي، التعرض للعفن أو لبعض الملوثات البيئية، التعرض للهواء البارد أو للشمس الحارة خصوصا عند الظهيرة، وجود مشكلات في الجهاز الهضمي لديك، السفر واختلافات البيئة ما بين مكان وآخر. هذه بعض الأسباب الشائعة للإصابة بنزلات البرد والوعكات الصحية المصاحبة لحلول فصل الشتاء غالبا. أما الأعراض المصاحبة لهذه الوعكات الصحية فتشمل غالبا الصداع، احتقان الأنف، التهاب الحلق، العيون الدامعة، السعال، بالإضافة إلى ظهور بعض أعراض الحمى في بعض الحالات. بعد أن عرفنا الأسباب والأعراض ندخل في طرق العلاج. هناك 10 من الطرق الفريدة، وهي طرق منزلية بسيطة بأدوات ومكونات متوفرة في منزلك وفي مطبخك، ولا تحتاج منك لكثير من العناء، لكنها فعالة في مواجهة مثل هذه الأمراض من خلال التجارب المعايشة. أول تلك الأشياء البسيطة التي يمكنك القيام بها هي تناول شوربة الدجاج. طبعا لا يوجد دليل علمي على أن شوربة أو حساء الدجاج يمكن أن يعالج نزلات البرد أو الإنفلونزا، لكن مكوناته تحتوي على عناصر غذائية تساعد في دعم جهاز المناعة لديك. من الناحية الأخرى تعد شوربة الدجاج الساخنة من الأطعمة المريحة التي توفر الترطيب لمعدتك، وبنفس الوقت تحتوي على كمية ليست بالقليلة من مضادات الأكسدة الطبيعية، وهذا يساعدك على الشعور بالتحسن بشكل عام. هناك أيضا بعض الأدلة العلمية التي أشارت إلى أن العناصر الغذائية المتوفرة في حساء أو شوربة الدجاج قد تبطئ من نشاط خلايا الدم البيضاء التي تساعد على حماية الجسم من العدوى. بالنسبة طريقة عمل مثل هذا الحساء أو هذه الشوربة، ستحتاج إلى الدجاج والقليل من الجزر والكرفس والبصل وأي شيء آخر من الخضروات التي تفضلها، ثم تقوم بطهيها جميعا كحساء،
وتتناوله على وجبة الغداء أو العشاء كما تحب. من الطرق الرائعة أيضا للتخلص من نزلات البرد والوعكات الصحية المصاحبة له هي تناول شاي الزنجبيل. يحتوي الزنجبيل على خصائص مضادة للأكسدة ومضادة للميكروبات والالتهابات. أشارت العديد من الأبحاث والدراسات العلمية إلى الفوائد المتعددة للزنجبيل، منها المساعدة على الهضم وتخفيف الغثيان ومكافحة الإنفلونزا ونزلة البرد وغير ذلك من الفوائد الكثيرة. ونظرا لخصائصه المضادة للأكسدة يمكن أن يلعب شاي الزنجبيل كذلك دورا مهما في دعم جهاز المناعة لديك. كانت هناك دراسة حديثة أجريت في العام 2013 حيث قام الباحثون بعمل بعض التجارب حول آثار الزنجبيل سواء كان الطازج أو المجفف على أحد الفيروسات التي تصيب جهاز المناعة في الجهاز التنفسي. وقد أشارت النتائج إلى أن الزنجبيل الطازج قد ساعد في حماية الجهاز التنفسي، في حين أن الزنجبيل المجفف لم يكن له نفس تلك التأثيرات، بمعنى أنه كلما توفر الزنجبيل الطازج كان ذلك أفضل. بالنسبة للطريقة، قم بإعداد شاي الزنجبيل عن طريق غلي بعض الشرائح من الزنجبيل الطازج، ثم اتركه ينقع على نار هادئة لبضع دقائق، وبعد ذلك تناوله كشاي. طرق سهلة جدا وتبدو بسيطة وبدائية لكنها حرفيا فعالة. رقم 3 من الأغذية والطرق الرائعة لمواجهة نزلات البرد والوعكات الصحية المصاحبة لمواسم البرد هي العسل. يحتوي العسل على عدد لا يحصى من الخصائص الطبية والعلاجية التي تساعد بشكل طبيعي في علاج الالتهابات، كما تساعد مضادات الأكسدة المتوفرة فيه والخصائص المكافحة للبكتيريا أيضا على محاربة الالتهابات التي تسببها الفيروسات والبكتيريا والفطريات. والعسل بطبيعة الحال مشهور بطبيعته في علاج الكثير من المشكلات الصحية، والناس يستخدمونه بشكل دائم لعلاج السعال ومشاكل الهضم، وموضعيا أيضا لعلاج الحروق وتعزيز التئام الجروح ومشاكل الجلد والبشرة وغير ذلك من الاستخدامات الكثيرة والشائعة. بالنسبة لطريقة الاستخدام، يمكنك أن تستخدم العسل لوحده أو إضافته إلى كوب من الماء الدافئ، كما يمكنك أيضا أن تمزجه مع مكونات أخرى مثل الزنجبيل أو الليمون والقرفة وتناوله كشاي أعشاب. هو مفيد في كل الحالات. من الطرق الفعالة والرائعة أيضا لعلاج الأمراض المصاحبة للبرد هي الزنجبيل مع الليمون. إذا كنت تبحث عن مشروب دافئ ومريح مع فوائد صحية رائعة لعلاج نزلات البرد ومختلف الوعكات الصحية المصاحبة للبرد، سواء كان ذلك الصداع أو احتقان الأنف، فننصحك بتناول شاي الزنجبيل مع الليمون. عندما تمتزج نكهة الليمون الحامضة مع المذاق اللاذع للزنجبيل، يتشكل حينها أفضل أنواع شاي الأعشاب الذي يمكنك أن تتخيله، والتي تمتاز بالكثير من الفوائد العلاجية. وقد كان هذا المزيج يستخدم تقليديا لمئات بل لربما آلاف السنين كعلاج لتهدئة الجهاز الهضمي وتقلصات المعدة وتخفيف الغثيان ولدعم وتقوية المناعة أيضا. وهذا ما يجعله من المشروبات الطبيعية الرائعة ذات الأهمية العلاجية، خصوصا في موسم الخريف والشتاء. بالنسبة لطريقة الاستخدام، يمكنك استخدام الزنجبيل والليمون على شكل شاي أعشاب أو على شكل استنشاق للبخار الناتج عن مزيج الليمون مع الزنجبيل. سيساعد ذلك البخار على فتح تجاويف أنفك المحتقن، خصوصا إذا كنت مصاب بالجيوب الأنفية المزمن. العلاج الخامس الذي يمكن أن يساعدك في تقوية جهاز المناعة عند حلول فصل الخريف والشتاء هو الثوم. يحتوي الثوم على مركبات طبيعية مثل الأليسين والكبريت العضوي، والتي تعد من أهم المركبات المضادة للميكروبات والفيروسات، والتي تدعم وتعزز جهاز المناعة. هناك واحدة من الدراسات التي تم إجراءها على عدد من المشاركين الذين يعانون من نزلات البرد والإنفلونزا، وقد استمرت هذه الدراسة لمدة 12 أسبوع، والتي درس من خلالها الباحثون تأثيرات الثوم ومستخلصاته في مكافحة الأمراض المصاحبة لنزلات البرد. ومن خلال النتائج وجد الباحثون أن تناول الثوم يوميا قد قلل من نزلات البرد بنسبة 63% لدى المشاركين، وذلك مقارنة بالعلاج الوهمي. الطريقة
يمكنك تناول فصين من الثوم المفروم مع ملعقة من العسل الطبيعي على معدة فارغة في الصباح الباكر يوميا لمدة 5 أيام على الأقل، أو كل يوم إذا رغبت بذلك، حيث تعد هذه أحد الطرق الرائعة والمجربة للاستفادة من خصائص الثوم المضادة للالتهابات ولأنواع مختلفة من الفيروسات. العلاج السادس هو الليمون. يعد الليمون أحد المصادر الهامة لفيتامين سي، والذي يعد أحد مضادات الأكسدة الداعمة لجهاز المناعة والمساعدة في حماية خلايا الجسم من أضرار الجذور الحرة المسببة للالتهابات والأمراض. لهذا السبب يعد الليمون أحد الإضافات الهامة والرائعة لوجباتك ومشروباتك الساخنة أو الباردة التي تفضلها، خصوصا خلال أشهر الخريف والشتاء. الطريقة: يمكنك إضافة عصير الليمون الطازج إلى كوب من الشاي الأخضر الساخن أو إلى كوب من الزنجبيل وتناوله كشاي. يمكنك أيضا استنشاق زيت الليمون العطري مع الماء الساخن، سيساعد ذلك في التخلص من الاحتقان في أنفك المصاحب لنزلات البرد، وسيسهل خروج المخاط والبلغم، كما سيساعد على فتح مجرى الهواء لديك. العلاج السابع المفيد لنزلات البرد والوعكات الصحية المصاحبة للبرد عموما هو فيتامين سي. يعد فيتامين سي هو أحد مضادات الأكسدة القوية التي تلعب أدوارا مهمة في حماية جسمك من الأمراض كالالتهابات ومشكلات الجلد والبشرة وتعزيز المناعة لديك بشكل عام. كما أن فيتامين سي أيضا مهم لإنتاج الكولاجين. الكولاجين من المركبات المفيدة لصحة الجلد والبشرة، وهذا مهم لمن يعانون من فطريات أو أي مشكلات تتعلق بالجلد. الطريقة: يمكنك أن تمزج حبة ليمون، عصير حبة ليمون، إلى كوب من الماء الدافئ أو البارد، وتضيف إليها ملعقة من العسل الطبيعي مثلا وتتناوله. يمكنك أيضا أن تضيف نصف حبة ليمون معصورة، أو يمكنك أن تضيف عصير حبة ليمون صغيرة أو نصف حبة ليمون كبيرة إلى كوب من الشاي الساخن وتتناوله. الطريقة التاسعة الرائعة أيضا لمواجهة الوعكات الصحية المصاحبة للبرد هي الري الأنفي. إن استخدام الماء الدافئ أو الري الأنفي بالماء الدافئ مع الملح يساعد على تخفيف وإزالة الاحتقان المصاحب لنزلات البرد، كما يساعد في تخفيف أعراض العدوى في الجهاز التنفسي. بالنسبة لطريقة عمل الري الأنفي: امزج ربع ملعقة صغيرة من الملح مع كوب من الماء الدافئ. خذ شرنقة مثل هذه تماما التي غالبا ما تستخدم عند ضرب الإبر، واسحب من خلالها مزيج هذا الماء مع الملح من داخل الكوب. بعد ذلك اجلس في وضع السجود أو استلقي على ظهرك في مكان مسطح، ودع رأسك تتدلى للأسفل قليلا، ثم أفرغ محتوى هذه الشرنقة إلى أنفك واتركه يقوم بمفعوله لمدة 2 إلى 3 دقائق حسب مقدرتك على التحمل. بعد ذلك أفرغ هذا المحتوى من أنفك. تعد هذه الطريقة وعن تجربة من أكثر الطرق الرائعة جدا لتصفية الأنف، خصوصا لمن يعانون من الجيوب الأنفية المزمنة. الطريقة العاشرة والأخيرة وهي تنظيف الأنف باستمرار. من المهم جدا أن تقوم بتنظيف أنفك بانتظام، سواء عند إصابتك بالزكام أو في الظروف العادية، وذلك حتى لا تبقى الأوساخ والمخاط تتراكم في رأسك مسببا لك آلاما وصداعا دائم. عندما تقوم بتصفية أنفك بقوة يمكن أن يسبب هذا الضغط ألما في أذنيك أيضا. لذلك فإن أفضل طريقة لتصفية أنفك هي الضغط بإحدى إصبعيك على إحدى فتحتي أنفك هكذا أثناء النفخ بلطف، ومن ثم غسل يديك بعد تنظيف أنفك. التنظيف الدائم للأنف هذا سيعمل على إزالة الاحتقان أولا بأول وسيمنع تراكمه. هذه كانت أهم الطرق التي أحببت أن أشاركها إليكم في هذا الموسم. أتمنى أن تكون مفيدة، وإذا كان الأمر كذلك أتمنى لو تشاركوها أيضا لأصدقائكم لتعم الجميع الفائدة. نلتقي في حلقات قادمة وبألف صحة وعافية.